حرام هاد l'équipe هادي تلعب مع اسبانيا وتدافع. حرام تدافع بخنوس وتدافع بالزلزولي وتدافع بريشاردسون، ماشي لعابه ديال الدفاع. ما عرفتش، الله ياخذ الحق في هذا اللي كانت عنده ديك الفكرة. انا ضد اسبانيا نكونوا رابحين بواحد ونخرجوا ال mi-temps، و mi-temps الثانية الدراري تلفوا بعدا، ما بقاوش كاع عارفين يشدوا كره ونلعبوا اللور وناخذوا ديك la pression. اليوم كنا نضربوا اسبانيا وزادوا عليها حتى فرنسا نضربوها. هذا الجيل هذا مسكين ضاع ضيع الميداليه، حرام والله الا حرام. برافو لكم الدراري، bravo bravo bravo، ولكن كانوا يستاهلوا اكثر وحسن، حيت هاد la génération ما غاديش تعاود. صافي كلهم غادي يفوتوا من هنا ل 4 غيفوتوا 23 ans. Ce qui veut dire الدراري هادو ضاعوا، ولا كانوا غادي يمشيو عاوتاني لواحد l'esprit ديال دافع ورجع وعندك وانا ماشي البرازيل وهداك الشيء ديال الفرجة ما كان كيسميها كاع. C'est pas normal، ما يمكنش تكون عندك فرقه بحال هادي وتدافع بها. كيف ما يكونش عندك لومبورغيني وتدخلها للحرث وتقول بغيتي ندير بها الرالي، راه ما يمكنش. لومبورغيني ما كتمشيش في ال rallye. Donc équipe اللي هي عندها حس هجومي ما كتدافعش، كتماركي البيوت، واخا يتماركي عليها البيوت تماركي البيوت. ما فهمتش انا كيفاش رجعنا وكيفاش لعبنا وكيفاش la pression pendant 45 minutes حنا علينا la pression. الزلزولي ما بقى عارف مسكين اش يشد، تيجري بحال شي حمق، ما بقى عارف واش يلعب ولا يشد ولا يضرب ولا شي يدير. ريشاردسون بالطول ديالو، وفي les balles aériennes ما كيديروا فيهم والو. كاين balle au pied ما تحيدهاش ليه، ما تحيدوش ليه ثلاثة باش تعرفوا عنده حس هجومي. وفي سميتو راه شفتوه في ال corps à corps راه ما تيقد على والو، ما كيحيدش كاع كره من السما. ولكن في الرجلين تبارك الله ربحنا la vérité، ربحنا هذاك الوليد تبارك الله عليه، vraiment vraiment ربحنا. ورحيمي ان شاء الله عندك نشوفوا شي واحد اخر عاوتاني نبداو نقلبوا على شي مهاجم عاوتاني، نبداو نقولوا لا الفلسفة حكا رحيمي لا راه كيلعب غير في الامارات مسكين. حرام والله لا حرام هذا الجيل هذا ما يديش الذهبية.